عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جاتنا واحد الفرصة واعرة واعرة واعره. كما عارفين الراجل د اختي تيجلس الحاج حق محمد بالله، وجات واحد الفرصة جلس هو، قلنا هي هذه غنعملوا واحد الخريجه في الصباح نفطروا على برا. تحمق، انا بعدا كنرتاح فيها، مكالميه، الفطور عندهم رائع، اي حاجة عندهم واعرة بزاف. ايوا قلت لهم هذه هي فرصه. mais سبحان الله، غير صدفة بنات، محمد غير بلاصة واحد السيد البارح وعطاه اليوم النهار الراحه. بقاو معنا. وراه فاتي فين هي؟ خرجوني لا مكياج لا تعديل الشعر. لا غزاله بنات، حاجة من لا مطعم مكياج لا الزنقه. غزاله. كنقول لهم انا خصني نعمل شوية fard à joues، لكن كان بعدا نبان فيا شوية الضوء. قال لك لا اسيدي غتخرج معنا. قلت اللي كتجي مزيونه بلا مكياج، خرج معنا هيدا بالقمقوم، انا خرج بالقمقوم. ودابا والله غنمشيو. جيتي في الناس، بارك الله عاد عليك. بلاصة خاوية الصراحه، المهم زوينه. ها بابا يسلم عليكم. أحسن. كيف لاباس عليكم؟ مزيانين؟ شحال هادي ما هضرنا معاكم، تجمعنا معاكم. كيتحمقوا على الطياير، ها هما ها. تبارك راسك وحديتك. كتعرفني الوقت مشى فيها. هذه احسن جلسه عندنا، الجلسة دي. شكون عنده الزين؟ شكون عنده الفنون؟ ادم عملي، ادم عملي سبيع تاتا. شوفوا ادم كيعمل سبيع تاتا، ملح شواوه، هذا كلاوه، هذا ما عندوش. سير قوم ماماك قصدك. يلا كمل كليسا وتشدور لا العجينات، بقى طالع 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 طالع. شكون جان عندي؟ واخا عملت له الطابله وعملت له الكرسي وعملت له كل شيء، ولكن هو خصو ماما ديالو، ياك ادم؟ ها عنده انا عزيزه مسكين، لكن هذا في الدم، هذا معزة ديالو بوحده. لما كتغمز لمن هشام؟ فين هو هشام؟ شنو خصك؟ رغيفه؟ غيفه. كيحمق بنات على الغايب. شنو خصك؟ غيفه. بنات يعني حتى السيد اللي كيكون هنايا كيجي حتى لوحده، كاين غير واحد مسكين بوحدو هنايا، فقع ما كاينش شي الرواج بزاف. هي اصلا دابا حنا اللي كاينين. حنا اللي كاينين، يعني سربينا غير حنا. الفطور ديالنا وجات. شوف الوالدة شنو طالبه، شنو ما طلبتي اليوم؟ طالبه كلشي البنات، عارفين القاعدة ديالي، كيعجبني كلشي، كلشي غزال، كلشي غزال. شوفوا البنات ها، واحد بيضة تشوف. شوفوا بويضات. بلديين، الزيت البلديه. حريشه، رغيفات، زويتي. مع الصبيح. نا هنايا. بابا كيف فطر حتى هو. الاجواء غزاله ولا هيله. باقي اتاي ولا والو؟ باقي اتاي تما ولا اتاي؟ باقي شوية. لا هاك اتاي. حنا نجيبو قهوة. برافو ليك. وانا كنشوفكم ما تفكرتونيش. ها هو اتاي ديالك. لا الحرشه ولا الغاز. ونقول لك الحرشه ولا كل الرغيفه؟ ساقه حسن. ها حسن هشام اللي نساك تنساه الموت. هشام كب فاتح شوية اتاي. العائلة كبيرة البنات. فين هو؟ ها هو. شكون اتاي؟ فين هو؟ فين هذا الحوس حوس. شكون اللي خصو اتاي؟ شكون اللي هذاك في الاول كان ديالي ودا حسين. وين اتاي؟ ها هو. دا حسين. اصلا ما كاينش كاس باش تكون. لا وصافي نمشي نجيب. سخونة بنات، ها هو عنجيبه. كاين زعما هو عنده ادم. فيها رائع، خبيزه مسخنه وجبينه عربية. مصدر الصحة. صراحة هذا بنات حنا جبناه معنا، الناس اللي كيعجبهم الجبينه زينو، عاد رخيصة بنات، قدك 10 دراهم. سواني دابا نمشي نجيبو. كبيرة 15 درهم. صح ديك الملبانه اللي هو حمرا شينا انا وياك منها مرتديله. شوف هي باش شينا مرتديله وقيله ولا قلتي كتشي ما عندها مرتديله. كان فيها ديال المكاش. ودابا حيت الاغلبية ما كتخدموش بها. غلات ما بقاش فيها. غلات بزاف. ماما دابا تينا عاد ارتحتي شوية من التخميليه. عرفتي يا ربيعة كيف كتحمق مع الكمال وتينا مرتديله. انا كتجبني جداد بزاف. علاش عملتي هيدا؟ نشريو انا وياك نسموها. لا يا حبيبه ماشي بوحدي. ماشي شي حاجة انا لا كتبقى كتقطع بالطرفين كتعملها فريغو. السكر ما كاينش. والله ما كتمشي لها. صاحبتي سعاد ما كانت كتعمل لها هيدا. اي والله السكر ما طاولة عندنا حيت مرتديله. ولكن بحال صاحبتي كانت الجاره ديالي اعز الناس. نجي يعدل لي فاس. ديك الساعة بقات نجيبها. الصقل واحد صاحبتي عزيزه عليا الجاره ديالي اختي فيها كلشي. كانت كتشريها كانوا العيال الصغار ما كياكلوهاش كتقطعها كتعملها في فريغو كتبقى لهم خيره. والله ما سمعت ولا سمعت. اي حاجة كنعملوها حنايا في الفريغو. اي ولكن ما عرفت ماذا. لا ما كيتبدل لا حتى حاجة كتبقى هي نتحدى. كتبدل عندنا. شوف ها شوف هذيك باستا ها لا انا ما كتبقاليش انا كنجيبها ما كتبقاليش غير شي كيكة. كلها تقيس. ماما كيكة مزيونه ولكن انا السكر. الله. بوك. الزنقة هذه. غنجيب لك اتاي انا نجيب لك اتاي بغيتي نجيب لك اتاي. وعاد بنات النفسية ديالي الحمد لله مرتاحة يعني ديك التعب وديك التفكير وديك الروينه وديك التبيض دابا مع هاد الخرجه الصراحة ارتحت ومع فطرت وديك اللي هو حق الله. اما الدار ديالي ما نوريها لهمش دابا تنسالي كلشي عاد نوريها لهم. اولي النقاوه ولا ما كاينش بحالها والتبيض الصراحة ما كاينش بحالو. انسان كيبيض كتبدل الدار كتبدل سبحان الله عليك والله الا الدار كتبدل عليك. ما انا واحد التليفون خليته في الدار اللي عيط لي ما يجبرني اللي سقسى عليا ما يجبرني. الله يحفظه منا والله خير. نسيت ما خرجتش التليفون اول مرة كنعملها. خرج ما خرجتش التليفون. قلتلكم البنات عاد غتشوفوا الفلوغات. شوفوا البنات غنوصيكم واحد وصايه على وجهي انا على خالتكم توريه على البنات اللي كيتابعوني وعيطوا لي خالتو توريه وعلى جميع الناس داخل الوطن وخارج الوطن. بغيتكم تعملوا لي commentaire غتوحش commentaire بزاف. بغيتكم تعملوا لي j'aime بغيتكم تدعموني في القناة بغيتكم تعملوا اي حاجة. دابا كتدعموني انا وكتشجعوني انا وغنبقى نعمل معكم videos في الدار في اي موضع مع العواول في المدرسة مع اي حاجة ان شاء الله يا ربي غندخل بقوة. وعد مني الى الله يحفظ عاود ما يوقعنا حتى شي حاجة ان شاء الله يا ربي بمشيئة الله. كلشي بمشيئة الله يا ربي الحبيب. ايوا خليكم معنا في الفطور بصحتكم قهوة تاتوما. شوفوا البنات شوف قبل وبعد حتى حاجة ما بقات تبارك الله. شوف طبله كشكشه ابني خلعاتو ويلي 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 صافي علاش كتخلعو؟ ادم دي فاتي فطرتي وبغيتي تنعس؟ لا انا لاحظت فيك هاد الايامات وقيله بحال اللي بقيتي كتنعس بزاف. الفصول وقيله كيتبدلوا وتاتينا كتبدل معاهم. والله الا جيتيني ماشي normal. قبيلة قلت لماما في الصباح قلت لها فاطمة الزوره شي حاجة فيها ماشي هي هذيك. البنات كنتبع دابا الدواء ديالي ديال السكر، كنتبع دواء فقر الدم، وكنعمل المسائل ديالي كاملة. يعني كنحاول ما امكن باش ربي الحبيب يشبر فيا مع دابا المدرسة، مع شوية مسؤولية دابا صعيبة، ها كما قلت لكم عاد خملت، يعني فهمتي عندي شوية سماره بزاف. يعني ضروري انا بيدي، واخا دابا ولادي كيقولوا لي ماما ما شربتيش الدواء عندك ما تشربش، بحق انا بيدي نعسي كنشرب حيت كنخاف الله يحفظ المرض ولا يوقع لي بحال العام اللي فات. كانوا العيوط اثروا لي بزاف، كنت اغلبية ما كنديهمش المدرسة وديك الشيء. دابا الحمد لله حاديه راسي، ودعوا معايا حتى انا الله يعطيني غير الصحة ويعاوني على وليداتي يا ربي الحبيب. هادشي اللي كنطلب من الله سبحانه وتعالى. بعدا نكمل الرسالة ديالي، نكبرهم بحال اللي كبرت فاطمة الزهراء وربيعة، ياك فاتي؟ ان شاء الله يا ايوا صافي رب. البنات، كبرنا على طاعة الله ورسوله. عليه الصلاة والسلام. لا كليت الحمد لله، نيشي ما نمشي ندير نشربو عادي. السكر شربتها في الدار وجيت، حيت البارح تعشيت بنات ما معنا قلت لكم مع التخمير ما تغديناش، بقيت هيداك، وفي الليل جاني الجوع، من بعد تعشيت مزيان و100% غيكون السكر الصباح مكشكش. شربت الباستيه عاد خرجت، هي هذيك فطرت مع راسي. دابا من هاود غنشرب عيد فقر الدم ان شاء الله يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الجو مزيون صراحه، الله يرحمنا يا ربي بالرحمة ديالو، يا ربي يرحمنا يا ربي. فطرنا الحمد لله والشكر لله على كل حال. واحد الجو هنايا واحد الهدوء. ها فاتي حيدنا من الطابله ديالنا وجينا لهنا غير انا وفاتي. انا بارد من داير ما هي مادموزيل كيعجبها الضو وكيعجبها، واخا فهمت؟ الصراحة الاشعة في شكل ودابا سبحان الله بحال اللي كنقدرش نفتح عيني. بحال اللي مسحبه، بحال تكلم مع فاتي. شنو عندك؟ شوش كيعمل دابا، كيعيط وكيغوت. شنو عندك؟ شوفوا البنات هنايا على هدوء، بلاتي نوريكم. حتى واحد فيهم كيعرف الانجليزي. راه حسن حسين امينه راه تما مخشيين. كنا غنمشيو زعما عملنا غنجيو نفطروا ونمشيو بحالنا، دابا قال لك لا حتى الغدا غيتغداو هنايا ضروري. جينا مع الجو مزيون والبروده. ها طلبنا واحد الاكلة، لا انا ماشي بزاف صراحة كليتها ماشي بزاف، ولكن هما باقي شحال ما كلاوها. سكسو. كسكسو. قال لك قالوا هما ما كيعدلوش اليوم، ولكن علينا عدلوه مساكن، قال لك نعدلوه لكم. ايوا السكسو انت كتعرف كيكون الجمعة متناول الصراحة ورخيصه كنظن على مدينة. ياك. مزيون زعما الصراحة. اللحم بالبرقوق شحال عنده؟ اللحم بالبرقوق. ولا ما كذبتش الا كنت ما شحال فاتينا مشيتي انا 70 درهم اللحم بالبرقوق. ايوا شتي هي عطاتك الصح. 70 درهم مزيون الثمن. وشحال غيكون ديال اللحم في ديك الطاجين؟ نص كيلو. هو هذا مزيون. وتبارك الله. تبارك الله والشكر لله، الحمد لله يا ربي. وعاد هنايا بحال حنا في الدار كبار، اللي بغى يمشي يرتاح يمشي، وعاد الوضوء صلي، مطعد الصلاة، مطعد الكلاس، مطعد الراحة. عندهم الداخل بحال الصالونيس، الدنيا زعما تمشي تتكا شوية زعما ترتاح. مازال ضروري ما خصك تشري لي ديك لعبت سيلفي. هيدا اليد بنات كيعيا، واخا كنبقى هيدا نصور يدي كيعيا، خصني ديك العاود سيلفي. الصراحة هنا ماشي واحد كان عندنا واعر واعر، وكنا نسيناه في الطوموبيل ديال الراجل د اختي وكنضيعوا لنا والله الا. ودابا عاوشينا واحد اخر هرسو ادم الثالث، وقيلا سيبو على الطاقة. شكون هو؟ ديك عاود سيلفي. عاود سيلفي. ثلاثة سيب على الزنقة ماشي جوج. وانا ولادي مشكلة ما كيبغيوش يصورونا دابا، بحال هاد القمقوم هذا والو كتسكل عليه يصورك ما كيبغيش يصور. ما كيبغيش يتصورني يا حسين. صح. هكا كان يصورك. شكرا. دابا تبقى تصورني ان شاء الله في الدار، تخدم معايا ولكن تخلص. ونخلصك والله حتى نخلصك. اللي كتب الله اللي رزقني الله به. لاش تعدل لي واحد الحاجة. 100 درهم في الشهر. لا بلا 100 درهم بلا فلوس. شنو الحبيب؟ هاي هاي هاي. تعدل لي بيصر ست العود مشحرة. البيصر ها هي هنايا طلبه، هي عندهم هنايا بيصر بزيد العود كتحمق. شنو ديال؟ صافي انا غاديك بيها. حسين كيعجبني. طلبتي غير الموجودة الحبيب، طلبتي غير دابا تا البيصر رجعت غالية. انا شحال كتسمى؟ هاي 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 بوكوز ديالنا، هاي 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 هاي. غتغدى. الفركس يا الفركس. هشام كي جاك النهار اليوم؟ واعر. واعر. ما كانش عامل، ما عاملينوش شي programme ياك هشام؟ لا، كنا ماشي بلاصة اخرى. سبحان الله، الحاجة بلا نوايا كيجعل ربي فيها البركة بزاف. انا شربت والله الا الحاجة بلا نوايا كتخرج رائعة، كتخرج رائعة. وكنشكر الناس اللي كتسقسي عليا واللي كيقولوا لي توريا فين غبرة. وحنا توحشنا videos ديالك، وتوحشنا نشوفوك، وتوحشنا اللهجة الطنجاويه ديالك، توحشنا كل شيء. كنقول لهم شكرا بزاف لهلا يخطيكم عليا. حتى انا رجعت عندكم وبكل فرح وفرحانه بزاف، والله يسهل علينا وعلى جميع المسلمين يا ربي. الحبيب دعيو معايا، عاوني الله باش نكمل معكم الى النهايه. وتتوما انا قلتكم وصيتكم ما تنساونيش بالدعم ديالكم، المتابعة ديالكم، كومونتيرات ديالكم، j'aime ديالكم، بلا يخطيكم عليا الحبايب ديالي. جبرتونا بنات، وصلنا للدار. شحال نقول لكم على ديك سكسو كيحمق، والله الا واعر. انا قلت لهم فيما غنشها سكسو نتوحش، حيت انا ما كنعملوش الصراحة كل جمعه، ولكن ملي كنتوحشو كنعملو. قلت هاد المرة ملي غنتوحشو غنطلع نتما وغنضرب لك سكسو مع راسي ونبرد على قلبي ونهود بحالي. ثم بقى في خاطن وتماره نتبرع على راسي، حق الله العظيم. ايوا بنات، هنايا غنكون ساليتكم نهاية فيديو، غنقول لكم بالسلامة عليكم. ولكن ما تنساوش بنات كومونتيرات. شكرا على الناس اللي كتشكرني، وشكرا على الناس اللي توحشونا، حتى حنا توحشناكم بزاف واللي يخطيكم علينا. شكرا بزاف على المتابعة، شكرا على اي حاجة كتعملوها معنا، شكرا على j'aime، شكرا على الكومونتيرات اللي خطيكم. وكنتمنى من الناس اللي كيتفرجوا فينا كاملين يعملونا j'aime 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 وكومونتيرات مزيونين فحالكم اللي خطيكم علينا. وهاك الكبده ديالي ستيتو تا واكله سكسو بنات، كيحمق على سكسو تا هو كبيده. قولوا bye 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 bye. قولوا عمل j'aime، قولوا عمل j'aime اتسن j'aime، قولوا الله يجازيكم بخير عمل j'aime. اتسن حم والديك هبوطك.